الحيوان طب العلف يعلف. هذا ولا شو اللي ما فيه؟ بيض ما فيه؟ شيء؟ ما فيه. بيض ما فيه؟ ما شاء الله تبارك الرحمن يا سعد، بيض ما فيه. ما شاء الله تبارك، خليت شيء داخل. سيب بيض ما فيه يا سعد. أخذت وأخذت خلص. اخذت وخلص. سعد يقول بيض ما فيه سعد. هذا وش معه؟ هذا وش؟ تعال تعال، انا تقول بيض ما فيه. إيه. هذا شو هذا؟ أنا حق أتتات. طيب ليه اخذت؟ تقول بيض ما فيه، ما اخذ.